السلام عليكم خوتي، تبارك الله عليكم، حياكم الله. ايوا راه شوية ديال الوريكه، الحال مبرد على مراكش، منظر زوين، ولكن سبحان الله الماء قلال، ما بقاش داك الماء اللي كان. دخله ديال اوريكا الحقيقة صلحوا الطريق من مراكش لوريكا، صلحوها مزيان. ايوا كما العادة شوية ديال الاهتمام، فرص الشغل للناس. وفي الحقيقة مراكش مدينة سياحيه، راه كاين اللي بغى يخدم على راسو، راه كاين باش يدبر نهارو، هادشي اللي كاين. ايوا كاين اللي كيعلق كيقول لك بدي واش ناكلو القناطر. ايوا القناطر هذيك راه هذيك la base ديال الدوله، هو البنية التحتيه. الا ما كانش البنية التحتية راه ما طلع لا تجاره، ما طلع لا commerce، ما يطلع لا صناعة ولا حتى شي حاجه. الجابون باش بدات بالبنايه التحتية هي اللي بداتهم، عاد وصلت. هادشي اللي كاين اخوتي. ايوا كاين عندهم هادشي التقليدي موجود هنا في الحقيقه، ولكن اللي جاي يتشطر على راسو شويه، هادشي اللي كاين. حيت الاثمنه كيطلبوا اثمنه خيالية، وهبط مع الارض كتلقى داك الثمن مدوبل على 6. هذا هو اللي ما مزيانش عندنا في هاد السياحة في هاد البلاد. وحياكم الله اخوتي، تبارك الله عليكم. انتم نزيدكم شوية تشوفوا هادشي، طواجن، ديكورات ديال تعلاق، ما كاين ما يتشاف، غير هو تشطروا على راسكم. حياكم الله.